نبص شمال برقبتنا ونريح رقبتنا. تمام اوكي. ارجع تاني في النص. دي معانا اول حاجه. تالتة تمام شكرا. زي ما احنا كده. تمام معلش انا اسف. انزل تاني تالتة رابعة خمسة ماشي مفيش مشاكل. سيبهم كده. مش مهم. لا كور عادي. يعني هو الجزء ده اللي انت حاطط ايدك عليه ده احيانا لما تاني. لا تحت خالص. لا انت سيب خالص رقبتك عشان بس اعرف اشوف الفقرة. اوكي براحتك. داخل خالص رقبتك. سايب حيلك. صح كده. هي بتطرقع بس بص شمال كده على الاخر. تمام. مفيش وجع؟ بتلف تمام. شغل كل ده يعني تمام غير اللفه للاخر الحمد لله يعني بتلف الايه بس قصدي في وجع بقى مع اللفه الجامده دي. تمام. طيب احنا مجمعين شورت تراي. نفس طلع. بص شمال كده من الاخر. في اي مشاكل؟ لا طبعا. طيب هنقوم بقى بس اتعود لما نكون نايمين على ظهرنا ما نقومش مره واحده كده لازم نكون نايمين على جنبنا عشان ما نقومش بالرقبه كده فعشان ما تشدش الفقرات دي تضغط على بعض. تعالى بالله. بس ثبت على 3-4 حاجات نعملها على الوقت. بيكون فيها وجع؟ شدت فيها. عارف جت امتى؟ جت لما بتقوم بتطلع معاك ما فيهاش قلق ولا حاجه. اهم حاجه رقبتك طبعا. شوف كده الدنيا فيها. لا تمام. بتروح في الاخر المره دي خالص. هي دي اصلا ان انا كنت جاي عشانها يعني. تمام نخلي بالنا بقى ما نمسكش موبايل ونوطي خالص.